السابعة لاستشهاد المهندس الطيار المقاوم محمد الزويري ابن مدينة صفاقس ابن تونس ابن فلسطين ابن حركة المقاومة الإسلامية حماس. محمد الزويري فهو كما قلت معنا في قلوبنا، معنا يدب على الأرض، فعله يتجدد في كل لحظة، هي صدقة متجددة عند الله تعالى. لقد أطلقها شاعر تونس العظيم أبو القاسم الشابي: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. فلسطين ليست ملحمة فلسطينية، إنها ملحمة الأمة. إخوانكم في غزة في فلسطين أطلقوا طوفان الأقصى وهم ينتظرون طوفان الأمة. محمد الزواري كان بداية لهذا الطوفان. محروم صلب القدس محروم، محروم شق حدودك محروم، أغنية الحرية فردك مدفون، للناصيت الكل الكرد الوسيم، والله قرب حدودك بكيت. انتو باللي عملتوه خلتونا فخورين نفسنا. انا رافع راسي فوق انه كل العالم الظالم اتآمر علينا.